Hello. عسلامة. عسلامة. احنا متفاهمين اللي احنا كل شيء قاعدين نعمل فيه بال retard، اما we are doing it. الحمد لله. باهي، كيما عملنا la vidéo نتاع Black November في January العام اللي من بعد. بعد نوفمبر شي يجي؟ ديسمبر. ديسمبر. Voilà، donc احنا تو باش نعملوا Christmas book tag في جانفي بكل معناها audace. إيه، بكل صحة رقعة. والله. اما احنا نعملوا على الحق، على رحابة صدركم. صدركم. وسع بالكم. وسع بالكم. By the way، الترابش ولاو معناها it's our thing في les vidéos. وانا قررت اني نلبس bonnet Christmas. جبتها لي درة. صح. اللي I love her so much. You love. درة bonnet both. Precision. Donc احنا الفيديو باش تكون book tag خاطر you love book tag، راه مش احنا باهي. وال book tag ياسر عجبنا en fait على خاطر هكا it's funny و original. Donc هو Christmas songs book tag. نبداو بالسؤال الاول. اين هو السؤال الاول؟ All I want for Christmas is you. هذا اسم الغناية، تعرفوها الكل. Bien sûr. Traumatisés بها الكل، harcelés بها الكل. باهي، ال question هي favorite bookish couple. باهي، This is a hard question على خاطر انا ودرة generally ما نحبوش bookish couples، no. Donc بعد تفكير. بالحق تفكير راهو. نتاع نقبنا مخاخنا باش تفكرناشي وحاد نحبوهم. باهي، انا تفكرت زوز. فما اللي في ال série نتاع The Witcher اللي هما Geralt و Yennefer. هذايا معناها c'était parmi les couples اللي انا نحبهم على خاطر their love story is realistic، même si احنا قاعدين نحكيو في un univers معناها fantasy، اما love story نتاعهم realistic، ما فماش هكا الفازات نتاع زعما هو يحبني، عرفتوا؟ الفر والكر. Justement، وحتى اذا كان هذوكم موجودين، مثلا تلقى فازات نتاع يتعاركوا ولا ما يحكيوش مع بعضهم ولا يبدا هو في بلاصه بعيده معناها، اما it makes sense معناها. Donc هذوما وهما زوز محلاهم و both they are vulnerable مع بعضهم، اما en même temps ياسر قويين وما همش اللي codependent، اللي ديما تلقى واحد فيهم اللي متكي على الاخر، والا هي تبدا هكا ريشه في وسط الريح وهو لاهي باها no. معناها she's a powerful witch. زعما the other couple هو Achilles و Patroclus نتاع The Song of Achilles. توا انا هذايا معناها ما خمناش فيها قبليك، اما انا توا السؤال جا في مخي، بما انك انت قاريه Game of Thrones، est-ce que اسمها Cersei و Jaime Lannister و Drogo؟ Khaleesi not so much، عادي. و Cersei و Jaime. نحبهم. اي، خاطر انا توا تفكرتهم معناها، اما انا ما قريتش الكتاب، ما نجمش نختارهم. به، انا الحق معناها كيف ما قلت امل، I hate، مش I hate couples معناها، اما ما جاش ال couple اللي يستهويني الكتب اللي قراتهم، اما ما قريتهمش. Généralement نحب معناها un personnage ونغزل معناها على الانسان اللي حبه ولا الانسان اللي حبته. ما عمري ما نلقى the perfect match في les couples. ما يبداوش équilibrés. اي justement، الا في حاله واحده، الحب المستحيل. على هذاك تو تفكرت Jaime و Cersei معناها، والا اللي الحاجه اللي ما تنجمش، حاجه اللي ما تنجمش تكون. و les deux exemples اللي جاو في مخي هما عند نفس l'auteur، Mila Vasquez وال psychopathe الاخر، مانيش باش نحكي عليه شكون معناها، و حبيبي ماركوس هو وساندرا، ياسر محلاهم، ياسر ياسر محلاهم، اما they can't be together. على هذاك ياسر محلاهم. Okay. هذا يجاوبنا، وانا I have the questions. ايه. به، السؤال الثاني. the second song plutôt، I'll be home for Christmas. I'll be home for Christmas. La question: name a book where a character is away from home. به، away from home، فما كتاب قريته متاع كارين جيبل وقتها في ال challenge متاع septembre féminin، اسمه Toutes blessent la dernière tue. به، الكتاب اول حاجة دمرني، ووصل الى من كثرة الدمار وصل الى مرحلة اللي تولي ما عادش تحس، معناها عرفت la fin تبدا ياسر خايبه، اما انت نتاع على خاطرك ça y est معناها saturé. ال character déjà، باش نحكي لكم على ال character باش تفهموا انتم le début de la misère. عندنا هذيا تاما اللي هي une fille marocaine اللي باش تهزها مراة marocaine باش تقنع امها متوفيه يتيمه، كانت عايشه مع خالتها، باش يجيها ابوها يقولها باش نهزك نبعثك لفرنسا على اساس باش يقدلها وضعيتها. يا اخي bien sûr تطلع المراة هذه باش تهزها معناها d'une manière illégale عند جماعة باش يخدموها. Of course. Donc وهي مازلت صغيرة وقتها، 8 سنين ولا 9 سنين، donc تما بعيدة على عائلتها وباش تعيش معناها رحله الميزيريا الحرفة اللي انا معناها مت مت، اقتلني الكتاب هذاك، اقتلني بالحق. It's good، read it، على خاطر يحكي على موضوع ياسر مهم. خاطر sinon باش تكور بيك. يا اخي la manière اللي قلت بها. Read it خاطر بالحق يحكي على موضوع مهم وموجود معناها في surtout احنا بلدان نتاع le nord d'Afrique عندنا ياسر الحكاية هذه. انا حتى فما شكون في ال famille اللي نعرفهم معناها ما غادروش ارض الوطن، اما وقعت l'exploitation تاعهم معناها ومشاو يخدموا هما صغار. Donc c'est un sujet assez sensible وهي elle a eu le courage باش انها تحكي فيه، اما c'était معناها وصلت لدرجة اللي فاتت الحد معناها من الميزيريا الحقيقه. باهي. شنو عندك انا أنت؟ الكتاب اللي انا معناها هكا جا في مخي طول هو Un gentleman à Moscou، بما انه معناها هو وطنه موسكو، هو في ال plot والكل بعيد، في ال plot في الحكاية يعني بعيد على الموطن متاعو. واللي هي معناها الحكاية الكل tourne autour de ça، على ذاك تفكرته هو الاول، معناها كيفاش بعيد على هو. شنو اخر فما؟ La mort، خاطر احنا la question اخترنا ان نجيبو عليها ب des lectures اللي نتاع العام هذايا، خاطر sinon باش نضيعو معناها. فما La mort des neiges نتاع المضبع بريجيت اوبير، نتاع l'autrice بريجيت اوبير اللي انا نحبها برشا بمحبة معناها. اللي هي كيف كيف معناها باش تمشي، مش كيف كيف، لا، المرة هذيا باش تمشي تعمل تعدي les vacances نتاعها. اللي انا نفكركم اللي هي هذيا انسانه ما تسمعش، يا ربي تسمع، ما تراش وما تتحركش جمله، معناها tétraplégique. معناها المراة هذيا قررت تمشي تعمل les vacances نتاعها في طنقرة الجبل، ثلج وحسلوا الدنيا ماكله بعضها معناها، وباش يصيروا هكا حاجات bizarres، horrifiques، magnifiques تنجم تقول انت معناها. Donc هي معناها elle est زادا كيف كيف بعيدة على la maison تاعها. يزي هذوما يزي Les enfants du silence، زادا تغرب المعلم على بلاده حسيلو، حكيت عليه قبل، donc يزي. باهي، انا juste باش نزيد اسامي، عندك البحث عن وليد مسعود، اللي هو وليد مسعود il est palestinien اما عايش في العراق، donc بعيد على الوطن. وفما سيرسي نتاع مادلين ميلر، اللي هي سيرسي le personnage principal باش تتنفي في the island of ايايا، donc من ال castle نتاع بوها، donc باش تكون بعيدة على home. ال question الثالثة، الغنية الثالثة هي Have yourself a merry little Christmas. Have yourself A merry little Christmas. Name your favorite little book, children's book, short story, novella, etc. باهي، انا اخترت كما قالت درة من القراءات نتاع عمناول واللي هي مورفين نتاع بولغاكوف، novella هذيك يعني c'était très intense ونحبها على الاخر. انا فما بخلاف Waiting for Godot، بخلاف السد، فما Bel Habit de يامن مناعي، كتاب ياسر يرج هكا، تبدا انت معناها en plus كيف ما الاسم كيف ما ياسر significatif على الموضوع معناها اللي طرح في الكتاب، كيف ما بالرسمي الكتاب هذايا هو بيدو bel habit، معناها انت كي تدخل فيه تبدا تستمتع ب la poésie اللي موجودة فيه versus الحاجات اللي يوجعوا معناها و l'abîme في القضايا المطروحة والا في الحاجات qu'il critique معناها لهنا d'une façon معناها très crue, sans merci. Bel Abîme يحكي على un adolescent اللي صارت له حكاية معناها خلته يولي مجرم. Donc هو موجود في الحبس والا معناها مشدود، مش في حبس حبس، يحكي مع زوز من الناس واحنا ثالثين les lecteurs، يحكي مع سي المحامي معناها وسي psychologue. Donc ال psychologue، ولا مش لازم نحرق لكم، خليكم تكتشفوا الاسامي وال signification نتاع الاسامي و l'humour noir معناها اللي في les choix نتاع يمن مناعي في الاسامي الكل، في les personnages اللي اختارهم باش يكونوا لهنا كلهم مدروسين بالقدا. الكتاب على قد كيف ما قلت، على قد ما فيه حاجات اللي يظهروا هكا يظهروا violentes، اما هما مطروحين d'une façon très poétique و la plume نتاعو ياسر مزيانه. معناها يمن مناعي c'était le premier livre اللي نقراه له و il y aura d'autres ان شاء الله معناها. Donc هذايا اخترته. La question الثالثة، نتعدى لل question الرابعة والغناية هي Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town. What books do you hope Santa brings you this year? يا وخي يا سانتا وخيش باش نقول لك. انا هنا قلت لك، انا قلت لها هو يجيب الكل واحنا تو نفرزوا، معناها لنا وحدنا ما نجمش نختار. لا، عرفتك اللي مانيش عارفه منين نبدا. فما كتبات مازلت ما بديش نخمم فيهم يجيبهم لي. عرفتك ال set نتاع The Witcher book series، ال box نتاع ال série نتاع Dune هذاك اللي بارتاجيته في امازون. ماذا اقول، ماذا اقول؟ انا مانيش باش نقول حتى كتاب، نحب الكل، اللي ما عنديش يجي وانا تو نفرز معناها. سهله. باهي. Rudolph the Red-Nosed Reindeer. Reindeer. Rudolph the red-nosed reindeer. Which book turned your nose red؟ يعني made you cry. به made me cry، فما اللي خلاني قريب نبكي هكا، I was emotional باش نبكي، اللي هو The Song of Achilles نتاع مادلين ميلر. يا ربي قداش قلتها، معني كان نحسبوا في الفيديو قداش قلت The Song of Achilles. وتفكرت كي حكيت على Toutes blessent la dernière tu، تفكرت اللي الكتاب هذاك بكاني انا tellement صدمت نحيته من مخي. امل بكيت. بكيت لين مخي. This is an event. اي، فسخته من مخي، بلوكيته tellement it was معناها. اختي. اي، لا لا، نتفكر فما ليلة وقتها carrément مدة الاربعة عامله هكا ودموعها بتا وحدها، ما عادش نحكم فيهم معناها. Donc مش my nose red برك، معناها عينيا اصلا قمت بغدا قم منفوخين. Donc كارين جبال يعطيك الصحة. باهي، انا الحق معناها اذا كان باش نشوف الكتب نتاع سنة برك، je ne peux pas faire une liste exhaustive. معناها انا يجي 20 كتاب بكاني minimum، هذا نعمل لكم somme، فهمت؟ خاطر البكاء انواع، فما البكاء اللي تبكي تبكي، فما كان عينيك تدمع هكا شوية، فهمت؟ انا يجي هكاك عشت الكتاب اللي بكيت فيهم. اذا كان اذكر عناوين، خرقت التايه بكيت فيه للي شبعت، في الاخر عديتها خاطر قريته على بعض ومن بعد قعدت نهار نبكي. فما La Promesse de l'aube بكيت فيه برشا، فما It. It نوحت فيه للي شبعت. فما هذاك مذكرات الثورة والأمل نتاع شيماء عبيدي. حسي هذوما اللي تفكرتهم، اما انا نبكي برشا، ما مانيش مقياس مانيش معيار. Okay. The next question. The next. The most wonderful time of the year. It's the most wonderful time of the year. الغنية هذيا. السؤال your favorite book ولا kind of book to read during the holidays. Honey, I don't have holidays. I'm so sorry for myself. أنا مش نقولك for you. I'm so sorry for myself. I don't have holidays. I'm slave. I don't have a genre معناها honestly. حتى وقت اللي كان عندي holidays. ده كان زمان. ده كان زمان. والله it's fun. والله الخدمة في الصيف والله محلاه. هو holidays معناها متاع متاع أي la fin d'année. اي شو انا مخي به. انا بدي ما عنديش un genre اللي نحب نقراه، نحبذو على genre اخر. يعني انا je trouve اي كتاب نجم نقرا فيه holidays اذا كان توفرت ال holidays. حتى انا. Next question please. We Three Kings الغناية. Your favorite trilogy. We three kings of Orient are. باهي. قلنا احنا باش نختاروا من اللي قريناهم عم ناول. باهي. انا عم ناول déjà قريت trilogie واحدة خاطر الاخرين اكثر، اللي هي The Mistborn Trilogy متاع براندن ساندرسون، واللي هي it was great very good. Donc انا ما قريتش ثلاثة الكل في عام ناول وما قريتهمش ثلاثة. انا ما نقراش ياسر معناها des sagas والا des séries، ديما نحب الكتب اللي one shot. اما باش نشارك في السؤال مثالش la trilogie نتاع ماركوس، دوناتو كاريزي، ماليفيكو، Le Tribunal des âmes اللي هو اللي قريته عام ناول، و تنبرا روما. هذه معناها غالية ال trilogie الوحيدة اللي قريتها، خاطر حتى الاخرين les sagas الوحيدين نتاع كاريزي اللي قريتهم في بالي. الايام تحسين يا توا دمغتني الوضعية نتاع الايام تحسين. ايات الايام راه ليه هو كان واضح من جوجنا راه. We don't need explications. عندها حسين قامة أدبية معناها مفروغ منه، أما مش لي أنا. وعنده كتب أخرين محلاهم، دعاء الكروان نحبه. فما كتاب آخر صغير ومش معروف جملة معناها، زادا كيف وتيليشارجيتو توا معناها باش نعاود نقراه، خاطر اسمه inspirant الآخر، اسمه شجرة البؤس. يا حبيبي. تعرفوا؟ لا. كتاب ياسر محلاه، فهمتش علاش ديما كي نقولوا تاع حسين نقولوا الايام. نرجعوا les questions. ال question تاعنا. Let it snow, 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 let it snow. A character you would love to be snowed in with. هذايا زابيتو قبيلك. Geralt of Rivia. Snowed in with يا ربي حبيبي. فما Count ألكسندر كان من عام ناول برك، كنت تحب نزيد نسرح. حتى انا راهو نجم نسرح مليح معناها، donc خليني فيها هكا. Last Christmas الغنية. Last Christmas I gave you my heart. La question, a book that seriously let you down. باهي انا a book that seriously let me down عم ناول، هو وقتها حبيت نقرا la trilogie بلايبرغ بتاع دافيد. هو دافيد خرا. ايوه justement انا نقول كارا باش نحترمه معناها، اما هو من بعد اثبت لي اللي هو دافيد خرا. انا ما نحترمش معناها. قريت بديت نقرا في الكتاب الاول اللي هو اسمه Le projet بلايبرغ. L'intrigue was meh و en plus de ça. كتاب معناها purement تطبيعه، معناها نتاع يزين لك في الكيان الصهيوني بطريقة اللي تخليك you want to vomit، معناها تحس روحك tu veux gerber. معناها no، I couldn't finish it الحق. انا نسيت الكتاب اللي اخترت، قلت لك عندي تفكرش انت. That's why I know things. هاني تفكرت، أرض زيكولا. و هما زوز مع بعضهم، أرض زيكولا واللي من بعدها فردقين مردقين. لا، هذاك كتاب آخر. و هاي أماريتا متاع عمرو عبد المجيد. وقت أنا حبيت نكتشف، خاطر هو معناها ديستوبيا الكتاب، زوز كتبات ديستوبيا. الفكرة ال générale جميلة، معناها اللي العباد اللي العالم ولا يتقاس بالمقدار نتاع الذكاء، ماش بالفلوس. معناها انت بهذاك تعيش، قداش انت معناها مخك هكا يوزن. L'exécution فاشله، فاشلة ياسر. قريت الجزء الاول، قلت بالكشي خاطر معناها خاطر الانواع هذيا نتاع الكتب تصبر عليهم. قلت نعطيه فرصة اخرى، معناها فهمت، ماهوش صعيب يعني تقرا فيسع الكل، اما it's مهم ياسر، مهم، ماهوش réaliste، مش حكاية réaliste، هو ماهوش réaliste خاطر justement الكتبات نتاع le genre هذاك يا تبني un monde باللي اللي تحبهم انت، اما يكون بالحاجات اللي انت تحبهم انت، اما لازم يكون un monde من غير حتى faille. اذا كان فما معناها une petite faille في le monde هذايا، le monde الكل باش يتهدى على راسك، donc ما تتفافاش على بدنك من الاول. وفردقان يرحم والديك نتاع باش نقول لك جورجي زيدان، وهو مش جورجي زيدان، شو اسمه نتاع ظل الافعى وعزازيل؟ يوسف زيدان. يوسف زيدان، voilà. انا نحب على الاخر ظل الافعى، من احسن الكتب اللي قريتهم في حياتي، في كل شيء، في برشا حاجات معناها وفي كل شيء. وعزازيل زاد نحبه على الاخر الكتاب، وكيف كيف في كل شيء، من اللغة كيفاش يحكي، معناها the plot، كان نجم نسميه plot، الفكرة العامة متاع الكتاب. فردقان alors là ما فماش كتاب فددني في حياتي ملي كنت نقرا الكتب في ال collège اللي مفروضين عليا، معناها الاحساس نتاع الفده الخنقه هذاك ذكرني فيه فردقان. يحكي هو زعما على ابن سينا. علاش انا في مخي جورجي زيدان؟ D'accord. خاطر لايزي زيدان اللقب لايزي. Donc هو باش يحكي على الفترة متاع وقت اللي معناها موجود ابن سينا، وابن سينا بيدو هو le personnage معناها اللي يحكي، هو le narrateur معناها. لا عجبتني الحكاية، لا نتفكر منها حاجة، لا نحب نتفكر منها حاجة، tellement توصل الدم. وتوا نتعداو la question الأخيرة اللي هي White Christmas الأغنية. I'm dreaming of a white Christmas. An upcoming release you're dreaming about. انا عرفت الكلمة الاول، خزرت الدرة قلت لها ما عنديش، ما ركزش معاهم، خاطر الحق في upcoming releases خاطرني نقرا with my own pace. نجم كتاب خارج عنده 50 سنة نقراه توا، كتاب نبدا نستنى فيه ويخرج بعد ما نقراهش، donc ما ركزش ياسر. بعد تفكرت a book اللي كان ماهوش باش يخرج. بنتي أصلا شيء ما يستاهل. راهو نتصوركم فهمتوني على شنو نحكي. Winds of Winter اللي هو الجزء السادس متاع A Song of Ice and Fire، اللي هو عنده سنوات من 2011 وهو يكتب فيه ويقول لنا زدت 50 صفحة، زدت 100 صفحة، a couple of hundred pages، قال لك مازال. يا إذا كان يوصلك message ي من تونس، براس أمك خرجنا الكتاب، رانا متنا. تقول براس الحديدة. والله رانا متنا متان، يعيشك. بربي خذ بخاطر. أمان. I cry. ليا عندك خاطر. باهي، انا كيف كيف قلت من الاول اللي انا معناها نحس روحي I'm overwhelmed with books اللي تحب تقراهم واللي ديما معناها عرفتك اللي حاطهم في ال TBR نتاعك، وانا اللي. للي ما نبداش نستنى في ال upcoming releases، ديما نقعد مركزه على الماضي، فهمت؟ على الحاجات اللي تنشرت قبل معناها. اما توا ديما يمكن l'auteur الوحيد اللي ديما نبدا نستنى في الكتابات الجدد نتاعو هو دوناتو كاريزي و les traductions، وحتى كي يهبطوا كتاب يولي poche نفرح، هذاك الوحيد معناها. Donc la prochaine traduction تاع en français نتاع دوناتو كاريزي اللي هو الكتاب نسيتو اسمه. En italien. اي ديلا درا شنو حاجة فيها مش حسن. كهو normalement. هذاك هو، نقول لهم bye bye. كهو. Juste خلينا نشوف بربي اسم الكتاب باش ما يقعدش في قلبي. Et sur ce نقول لكم bye bye ان شاء الله اليوم. انتظرونا بس لحظات، بس دقيقة. بس دقيقة، Senza ricordi. Okay. تفكرت من Voilà، Senza ricordi. Okay، donc هذا it was the book tag. نحب نحط لكم الاغنيات. نعملوا مونتاج على خاطركم. باهي. خاطركم وسعتوا بالكم معنا ياسر. والله وان شاء الله زاد انتم تعملوه، نعرفوا اللي it's a bit late، اما والله معناها who cares؟ اذا كان we're having fun just do it. والله سهلة الحياه، donc قول لكم it's so complicated، علاش احنا نزيدو نعقدوها؟ والله بالحق. Donc توا احنا في ديسمبر. احنا توا في ديسمبر in the middle of winter. تحبوا حتى في ماي تعملوا ال book tag هذا، ما يسالش. وقت اللي تحبوا، feel free، feel free. احنا بدنا نهستروا. اي هاي. Bye bye. Bye bye.